مساء الخير. ثواني. حد هنا. الفيديو ده بخصوص موضوع الضراب عن الطعام اللي انا بدأت فيه اول امبارح، ده اليوم التاني يعني. بس هتكلم عن السبب في ان انا اعمل اضراب، وهتكلم الاول عن الاضراب بصفة عامة عشان في فتاوى كتير جدا. انا المشكلة اللي دايما بواجهها ان دايما الناس اللي بتفتي كتير، اللي بتحب تفتي، كل واحد لازم يقول رأيه في الموضوع حتى لو كان يعني مش ما درسهوش مثلا. للأسف أول الحاجات اللي سمعتها كتير من ناس كتير إن الإضراب لازم يكون في السجن، لازم تكون سجين عشان تعمل إضراب. برضه ده غلط. اللي بيقول كده يعني ما يعرفش أي حاجة عن الإضراب وما قراش أي حاجة عن الإضراب. الإضراب مش شرط يكون في السجن. بالعكس، يعني الإضراب في السجن بيبقى موقف المضرب عن السجن في السجن بيبقى يعني عن الطعام في السجن بيبقى أضعف، لأنه ببساطة شديدة يعني بيلجأوا السلطات أحيانا للتغذية الجبرية، تستخدم القوة وتأكل المسجون. الضرب عن الطعام يعني الدول اللي تقدر تعتقل المضربين عن الطعام وتأكلهم بالعافية بتعمل كده أساسا. فقصص الإضراب عبر التاريخ يعني معظمها ما كانوش يعني سجناء. يعني غاندي مثلا لما عمل إضراب أو غيره يعني ما كانش مسجون ولا حاجة. فمش لازم يبقى الإنسان في السجن عشان يعمل إضراب. ده كلام برضه فارغ. أنا بتمنى يعني إن إحنا ما نفتيش خالص إطلاقا. وأتمنى كمان حاجة تانية مهمة، إن الناس اللي بتنصحني ان انا افك الاضراب وبتضغط عليا وكده، ده مش اسلوب. مش انا مقدر فعلا خوفكم عليا، بس ده مش اسلوب صح. يعني انا ما جاتش من الاضراب من فراغ. اكيد في حاجه كبيره جدا خلت يعني احمد حرقان يعمل اضراب. يعني مش مشهور عني ان انا اهوج ولا ما بدرسش قراراتي. فانا درست القرار ده كويس جدا ومش عاوز حد يراجعني فيه. انا كمان مهمة بالنسبة لي صحتي وحياتي وكل حاجة، بس حريتي مهمة برضه. اللي حصل معايا ده يعني ظلم كبير جدا، و ملوش أي ضرورة. يعني أنا بحاول من 2016 أسافر، وبعدين أنا ما بسافرش عشان أهاجر مثلا، يعني أو حقي برضه إن أنا أسافر عشان أهاجر، بس أنا ما بسافرش عشان أهاجر. أنا بسافر علشان عندي مصالح زي أي حد عايز يحققها. فآخر مرة منعوني فيها كانت فعلا كنت مسافر لحاجة مهمة جدا جدا في حياتي، وهم عارفين جدا ان هم عارفين كويس جدا انا مسافر ليه، وعارفين قد ايه المشوار مهم بالنسبة لي. ومع ذلك بكل بساطة قال لي مش هتسافر الضابط الاماراتي. طب ليه؟ قال لي علشان انت، علشان نشاطك اللي انت عارفه. فانا عايز افهم نشاطي ايه ده اللي انا عارفه، حد يفهمني او ينورني او ينور الضباط اللي بيسمعوني لو كان في حد بيسمعني، او ينور المسؤولين او اي حد يقع في ايده الفيديو ده. يعني نورونا كده ونوروهم وقولوا لي نشاطي ايه اللي انا اللي ممكن يسبب في ان انا اتمنع من السفر. ايه اللي انا بعمله غلط؟ يعني شوف القناه بتاعتي وشوف في ايه بعمله غلط، في ايه بقوله غلط. الاخ بيقول لي انت كنا متوقعين منك اكثر من ذلك. معلش برضه، ما هو انا ليا حياه خاصه برضه مهم زي الحياه العامه. بالعكس انا عملت اللي عليا يمكن في الحياه العامه، لكن انا في حياتي الخاصه مهم. وده شأن شخص. يعني انا ما بقولش ان انا مضرب على الطعام علشان خاطر فداء لقضيه ما او كده. انا مضرب على الطعام عشان مصلحتي الشخصيه دلوقتي. أنا مضرب على الطعام علشان انا دلوقتي محتاج حاجه، محتاج اسافر علشان حاجه ومهمه جدا في حياتي، وهم ما مش موافقين. هو من غير حكم محكمه ولا قرار من النائب العام ولا اي حاجه، هو من الامن الوطني. ده ما ينفعش.
وبرضه مش بطالب من حد ان هو يعني يعني يعمل يعني قلق او اي حاجه بسبب الموضوع ده أو لا. انا بس في الاخر دي مساله ما بيني وما بين الامن الوطني، اللي هو مؤسسه من المؤسسات اللي المفروض ان هي بتشتغل عشان مصالح المواطنين. انا دلوقتي عايز حقي في السفر، وانتوا منعاني منه من غير اي سبب، فراجعوا الموضوع ده. وانا مش هقدر اكمل في الحياه ديت بالشكل ده من الاخر. يعني انا عمري ما هفك الاداره، استحاله، مستحيل، مستحيل. يعني الامن الوطني لازم يعتقدني مدى الحياه ويقعد يغذيني مدى الحياه اجباريا، علشان خاطر لو الاساليب دي متبعه هنا ما اظنش ان هي متبعه يعني. فانا مش هبطل الاضراب ده، ولما اموت هترتاحوا مني. بس بقى يا ريت تكونوا اتعلمتوا درس مهم في بعد كده، في ان انتم المفروض تحترموا الحقوق بتاعت المواطنين. يعني لان ما كانش فيه ضروره لكده، لا انا ارهابي ولا انا عملت اي حاجه ولا عندي مشاكل مع اي حد خالص. ما عنديش اي مشاكل مع حد، لا مشايخ ولا رجال دين مسيحي ولا اي حد. ما عنديش مشاكل مع حد. ف يعني هو ده الواقع. انا عملت اللي عليا واعتقد كده يعني انا ما اساتش لحد، وده حقي زي ما الاستاذه هبه بتقول كده، حقك في الدستور. انا ما اساتش لحد خالص ولا ضايقت حد، واتولدت وعشت في الحياه دي 36 سنه اهو. ما اذيتش حد وما فيش حد تضرر مني. يعني لو حياتي خاتمت بالشكل بالخاتمه دي، فيعني يعني مش عارف، ما اعرفش. انا ما اقدرش اقول ان ما اقدرش اقول غير ان في حاجه غلط. ما اقدرش اقول غير ان في ان ده إن التصرف ده غلط، ايا كان اللي وراه، ضابط كبير ضابط صغير مسؤول كبير صغير، ايا كان اللي ورا القرار إن أنا ما اسافرش، ده هو غلطان. غلطان وبصفه عامه حقوق المواطنين اللي بيكفلها الدستور لازم ياخدوها بصفه عامه. وبصفه خاصه انا يعني انا ما عملتش حاجه ولا بشكل اي ضرر على الامن في اي مكان في العالم، والناس كلها عارفه كده. ودي حقيقه ما حدش هيقدر ينكرها ابدا، ولا حد ابدا يقدر يناقش فيها. الناس الصغار اللي شاركوا تحت هاشتاج متضامن مع احمد حرقان على تويتر وعلى فيسبوك، انا مش عارف اشكركم ازاي بصراحه. يعني ده دعم كبير جدا، وانا ما كنتش متخيل يعني ان كميه التضامن دي. كمان الاخوه اللي بيحبوا يوصلوا المشكله دي لوسائل الاعلام في كل مكان، ده برضو جهد مشكور يعني. لان ده برضو ممكن يوصل صوتي للجهات اللي انا عايز اسمعها، اللي هي انا عندي طموح معلن ان رئيس الجمهوريه نفسه يعرف المشكله دي. وانا اعتقد او شبه اجزم بانه لو يعرف المشكله دي وتفاصيلها ما كانش يوافق على اللي بيحصل لي ده. شكرا جزيلا والى اللقاء.